يعني لو تكتب صاحبنا البيت عريس هذا ابو عبير لا تدوس غير يجيب لي انا ما كنت فيها كيف نفرق هذا ابو عبير وقلنا يمشي ضرب عليها خلصنا ضرب بدأت تعملين اسمع الثوره في الاسلاميه لا تجي ان شاء الله بعد هذا خشب الصفاح والله خلي بسم الله مشي وليس هذا اكو عند الان تعال زايد انا قاعد اتكلم نعم فعايل مرة بعد لا نسوي ولا غير لا يجيب ايش مو يلحق لا جهان ايش ويلحق يعني حتى ما طعمه يتحرك لا ما يدخل كم صاعك هنا؟ لا يطول جمال أثناء عملية تثبيت الصواعق كعملية نهائية قبل التفجير. ده مسجل. يلا شغل. والله صار لي حمل نفسي عشان صار لي بالرافعة. شو طولنا بالرافعة؟ يغرب. هذا. يا ابو خلاص شو ساعات تاخذ هذا صح. حسين اكيد دخل الجوال وايد متفجرات المفروض انت هذا اطار المفروض يعني انت كان بامكانك تسوي اطار اضخم من هذا ما يخش عشان اما اوقف 8 مليم جهة الصاعق لاحظ بداية الموجة أفضل من مكان نهاية الموجة. لازم اكتبك هذا صارفة عليه أمريكا وتكنولوجيا أمريكا عاد يعني مو زين هذيك النتائج الصغار ماشي اوكي هذه هذا مطور هذا هذه وهذه هذا كله لاحم هذا الغطاني كله ليش ملحوم تدري ليش؟ لأنه مادة فيه هواية ومتجانسة هذا هنا مادة كلها أحجار داخلة منتصف عام ملحوم هناك شيء ملحوم ما تنسدح عليها خلينا أنا فوقها ونصف إلا 5 أتممنا الواجب. أقول لك نجيب لنا المدف
انا حتى طلعها من غير مو مكتوب ما كانت مكتوبه يعني. فلفينا قلنا حتى تاريخ اليوم 3/11/1993. تجربة لحام التفجير. الوسط راوسة من الناس جاب قول من الناس زي الأندل صار عندي أنا جيبها هاي هذه هي الفليسة نجيبها من هنا نواصلها من هذه وهاي يعتمد على هاي الحافة أكثر من ذيك الحافة يعتمد عليه من شوي من هناك شوي يكون كنيسة من الساعة إيه هاي هذا نخلي بعد نخلي بعد لا نخلي بس شنو خليها نص برا ونص انت لو تحسب عدد الجرع يعني تمام برا الساعة لا على فين هذا خلي بالك من زود هاي شوف هذا خاصة ابو شنوات هذا الاقسام وسط من هنا ها خزنت هو وسط كافي اعتقد هذا شلون ما تنهم اليوم لازم ينضاف كل حلو هذا الامام خليه اشتكيت عندي ميلاد شو اسمه اي على مال شو اسمه مال التراسف كيك عندي ميلاد جيب هذا كله نازل خليه يغيب معليش احنا لانه هاي 50 ملم ارتفاع يصلح العمليه فاحنا سوينا 30 يعني هذا كليته ما يخالف خلينا نعطي السمك اضافي المهم لا السمك اقل احنا نريدها تلطش اي سمك بس مهم تلطش شدها الواحد يتفكر خلاص صعب هذا كيلو 5 احنا راح نوقف كم المقصد العملية النهائية وهي عملية وضع الصاعق وإشعال الفتيل.